السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ تصبحوا تربحوا ان شاء الله. كي دايرين؟ ياك كاع لاباس بخير؟ وليداتكم معزز عليكم؟ ياك كاع لاباس بخير؟ ايوا الحمد لله والشكر لله، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومبارك عواشيركم، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله. راه بولقرون ها هو جاي. الصحة والسلامة، الله يسهل في الرزق. كنطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يسهل في الرزق. اخوتي، شي اخوات كيسولوا فيا تيقولوا لي كي بقيتي كي بقيتي. هاني اخوتي شوية، هاني اخوتي شوية. المهم هادو بعدا الحمد لله راه تنحركهم، هاد الصباع اللي مازال ما تنحرك. ايوا الحمد لله، تنشكروا سيدي ربي وتنحمدوه اللي عطانا سيدي ربي، الحمد لله. ايوا الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم يا ربي. وبغيت نشارك معكم واحد سميتو واحد الفرح دايرينو، المهم دايرينو شي ناس. ايوا صوروه وصيفطوه ليا وقالوا لي حطيه باش يتفرجوا فيه المشاهدين. ايوا بغيت نشاركو معكم. ايوا هادشي اللي كاين يا حبابي، الله يجازيكم بخير، وما تنساو ال partage، وراه عرفتكم واش عزيزه عليكم. الله يرحم لكم الوالدين والله يسهل عليكم البنات. شكرا لكم والله يسهل عليكم يا ربي. وكاع اللي داير شي like الله يعمر سيدي ربي يجروا ليه في الميزان المقبول عند الله سبحانه وتعالى. الله يرحم لكم الوالدين ويسهل عليكم. كاع اللي كطيح ليه القناة في يديه ديالتي وكيتفرج ليا في الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يعمر سيدي ربي يعطيه ما تيتمنى. هادشي اللي كنطلبو عند الله سبحانه وتعالى. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم اخوتي. باش نخليكم مع الفرجة شوية باش. ايوا حنا اخوتي، وهي فرح معايا هي بنتي معايا. اخوتي ما طلع عندنا مازال باش نديرو الفيديوهات وباش نديرو الطياب وباش نديرو سميتو. الله يعمر سيدي ربي يسهل في الرزق، وتنطلبوا سيدي ربي يحنوا فينا دوك الكبار، الناس الكبار اللي متواليين المخزن. هادشي اللي كنطلبوا عند سيدي ربي يحنوا فينا، يحنوا في المسكين. المسكين راه كلاها اخوتي، والله العظيم الا وصلت فينا العظم. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله. كاين بنادم اللي كيتمنى مازال يخدموا مساكن ليه غير ولادو باش يعاونوه، وكيتمنى مسكين يخدم هو، ولكن راه الخدمة اخوتي ما كاينه، خصوصا في هاد البلاد فاش كاينين حنايا الخدمة قليله اخوتي ما كاينه، وحتى الفوار الماء ما كاين، يبسات الدنيا والله العظيم اخوتي الا يبسات الدنيا. كانوا الفوارم وكانوا الناس، كاين الليمون، اللي ما خدم في الليمون كيخدم في الزيتون، اللي ما خدم في الزيتون كيخدم في الخوخ، العنب، كلشي الحمد لله كان. ولكن دروك اخوتي والو، العنب اكثرية شحال من واحد قطع الشجر ديالو، الليمون تا هو راه قطعوا الشجر ديالو، دوك كاع الشجر اللي ما تيولدوا راه قطعوهم، يبسوا صافي هما يقطعوهم. دروكا يلاه تاني داروا داك الخلف الجديد، ولكن مازال ما وصل، يلاه تيشربوا فيه وكيقادوه، مازال ما وصل. كيبانوا عينيك مسدودين؟ لا ما عينيا محلولين. قالت لي قالت لي عينيك مسدودين. ها يا ماما ما مسدودين والو. ايوا هادشي اخوتي، الله يسهل عليكم والله يعمر سيدي ربي يفتح لكم بيبان الخير يا ربي. هادشي اللي كنطلب معكم. واللي المهم واللي وصلتو القناة ديالتو تحت ليه في يديه بارطاجيها وديروا لي ال like وديروا لي الاشتراك، واخا بغيت ندير لكم بهاد اليد. الله يرحم لكم الوالدين والله يجازيكم بخير. وشي كومونتيرات يكونوا زوينين راه كتفرحوني، راه كنقراهم وكنقول لبنتي. عفا بنتي عاودي زيري لهم القليبات، غير بعض المرات حتى هي كتنسى. مرة خويا مرة انا. ايه، مرة كيديرهم ليا ولدي، مرة كديرهم بنتي. كنقول لها غير كنلوح لذاك الفيديو، نقول لها با بنتي قراي ليا الكومونتيرات، قراو ليا كاع اش قالوا ليا المتتبعين ديالي. ايوا الله يرحمنا، الله يعمر سيدي ربي يرحمنا ويرحم المسلمين اجمعين يا سيدي ربي، واللي مريض الله يعمر سيدي ربي يشافيه يا سيدي ربي الحبيب، والله يشافي جميع المرضى نتاع المسلمين يا اجمعين يا ربي. واللي مات الله يعمر ربي يرحمه ويوليه بالرحمة الله يا سيدي ربي. ومبارك عواشيركم، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله، والله يسهل في الرزق اخوتي. نطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يسهل في الرزق، والله يعمر سيدي ربي يحن فينا. هادشي اللي كنطلبوه عند الله سبحانه وتعالى. وهاد المسؤولين تاعهم الله يعمر سيدي ربي يحنوا فينا، يحنوا في المساكين. راه المساكين راه والو، راه وصلت فيهم العظم مساكن. الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم يا ربي الحبيب. يلا اخوتي خليتكم باش تشوفوا تفرجوا شوية في شي لقطات. الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم يا ربي. هانتم اخوتي، ها هما دابا الكواتشا كيهزوا الناس من عند الباب وكيدخلوهم حتى لداخل، هذا كيحطوهم. هانتوما شفتوا، هانتوما المتتبعين ديالي، هانتوما شوفوا الطبلة اخوتي كيفاش دايرة والسربايه، هانتوما كتشوفوا راه غير بعض اللقطات اللي بلاصة الكواتشا اللي وصلوني. هي تما بلاصة الكواتشا واقفين تماك. هانتوما راه بارك الله هذا الرياض راه كبير كبير بزاف. الرياض فاش داروا هذا العرس. هانتوما هادو اللعابه هادو المراكشيين دايرين الدقة المراكشيه، حيدت ليها الصوت. هانتوما كتشوفوا اخوتي المنظر شحال زوين منظرو. هي شوفوا الضبابه كيفاش دايرة حتى هي عاطيه واحد المنظر. شوف تبارك الله ما شاء الله كيشويو اللحم. هيا شوف اخوتي الدجاج اللي على حساب الزيت لا غالية كيفاش كيديروا ليه. هانتوما كيدهنوا غير بالزيت وكيتشوى فوق الفاخر. هانتوما اخوتي مع اللحم، ها اللي والله العظيم اللي بغى يقلي دابا الدجاج ما يقليه كاع، يدير ليه غير بحال هكاك ويشويه كيجي محمر بارك الله كيستعداد. هانتوما المتتبعين ديالي شي حاجة زوينة روعه. هانتوما شوفوا هاد ال dessert كيفاش داروا ليه. السبيله داروا فيها قنينه. ايه السبيله داروا فيها بحال الشكل ديال القنينه. هانتوما داروا فيها ايه السلة. ايه هانتوما تتشوفوا. هانتوما هاد الطبوريضه حتى هي احواش ديال الشلوح بحال نيت. هانتوما اخوتي، هانتوما شوفوا المتتبعين ديالي. هانتوما الطبلة كيفاش دايرة. السربايه هادو السربايه دابا جايبين العشاء هذا الليل، هذا هانتوما هما الدقيقيه كيشدو بعدا سميتها بعد اللقطات اللي كيقبضوا. هانتوما اخوتي دابا فاش بيجيبوا العروسة، دابا بتجي دروكا. المهم العيالات كلشي لابسين اللبسه ديال اللبسه الشلحه باش يتلقاو ليها، باش يتلقاو العروسة فين داخله جاية بالعماريه هي والعريس. هانتوما كتشوفوا هما المتتبعين ديالي جايين بالطباله تابعينهم الدقة المراكشيه. حنا كنقولوا الطباله خوتي للدقه المراكشيه، كل بلاد والهضره ديالها. كاين اللي كيقول الطباله، كاين اللي كيقول. الدقة المراكشيه، كاين اللي كيقول الغيطه. هانتوما كتشوفوا كل حاجة بغيت نشوف فيكم شوية، نتوما كل حاجة بغيت تشوفوا فيها شوية. هي العروسة، هي العروسة فين جاية، بغيت بعاد بها العريس، هما الناس تابعين ديك العروسة. ها هو العريس توا فين جايبينو، توا كلشي بالعماريه، داروا زعما داكشي تقليدي. تبارك الله على عطا الله التواسع، الجمال، ايوا الجمال، كلشي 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 شارك في هذا العرس هذا. هانتوما العريس الزين توا في العماريه دقيقيه، هما دقيقيه. نتوما كتشوفوا خوتي كلشي تفرجتوا فيه وكلشي بغيتو تشوفوه ان شاء الله. تبارك الله ما شاء الله، بركة الرحمن يا ربي. يا الله، الله يهنيكم اخوتي.